لا تنتظروا نهاية عام وبداية آخر، فهي مهما تصاعدت يبقى جوهرها داخلنا أقل بكثير في العمر وأغنى كثيرا باللحظات. لا تحصوها عاما تلو الآخر، ولا تأبهوا لذلك الرقم الذي تقام له الاحتفالات في كل عام، فالعمر لا يقاس بالسنوات، والروح لا تكبر بتقادم الأيام. نحن نصغر سنوات في لحظة سعادة، في لحظة تكريم، مع كلمة حب، مع حضن دافئ في جوار من نحب، ونكبر سنوات بكلمة مسيئة، بطعنة ظهر، بنظرة خيبة، بتواجدنا مع الشخص الخطأ، نزهر بكلمة ونذبل بأخرى.